بنات هنايا اياد فيه واحد لاكخوت في شعره، ملي تزاد هو فيه واحد لاكخوت في شعره هنايا في هاد الجنب بالضبط، ما عرفتش شنو هي حتى هو حكا وهي راه باينه كاع، هو كتكون فيه كثر ديالها شتي فين كاين هنا في هاد البلايصه بالضبط. طمت ولا باش نشوفوا بلي ما توسخ كتحكك عياد بحال هكا درت لي ديك المره شعري. شتي تا البنات راه فادو لا غير شعره على ما اظن. الوغ القشره ماشي مرض، هي غير واحد من الاعراض داكوغ. زعما خصنا نشوفوا اشنا هو السبب هاد القشره، واش هي حساسيه، واش سي دي كروت دو لي، واش اكزيما. فوالا لا اون فا فوار لي بور حيدا نشوف بور لي غيد. عرفتو انا عملتو لي غيد هنايا قال لك il veut devenir jaune ولا روج بغا يحيد هاد لي غيد. C'est avec les médicaments, avec des piqûres, là, comment ça se passe? Alors, le vieillissement, c'est quelque chose de plus complexe. Quand on vieillit, c'est pas que la peau. On vieillit d'abord de l'os. العظم كيصغر. من بعد كتبعو العضله، بعد كتنزل الشحمه. سكيفي الا جاب الله بغينا نقادو كيخصنا نعمرو نعوضو هذاك الشيء اللي مشى لينا. كنشرفوا بحال العيالات بحال الرجال، دو لا ميم فاسون. داكور. Maintenant, mettez vos pieds de ce côté-là, que je vous vois face. On fait la base. Alors, si on voit bien le visage, pour qu'on s'accorde, prenez le miroir. Ouais. Si c'est pas les rides qui fatiguent le plus, d'accord? Ouais. Ça veut dire, pour travailler le visage, si on remplit ici, on va alourdir. Il va falloir travailler comme ça. C'est plutôt avec des fils tenseurs, d'accord? Pour ramener de la lumière au visage. Remplir les tempes, remplir le front pour faire un lifting médical sans chirurgie. Et après, remplir le creux des cernes pour ramener de la lumière au visage. D'accord? Comme ça, vous allez être bien naturellement. D'accord? Voilà. Et je vous conseille de faire les choses en douceur, petit à petit. Ne pas tout faire à la fois. Chaque fois, un petit quelque chose. D'accord? Voilà. C'est quoi le petit quelque chose là? Un petit quelque chose. Moi, qu'est-ce qui donnerait le plus avec le minimum? C'est par exemple des fils tenseurs, 2 fils tenseurs pour remonter cette partie-là. On va voir, regardez, il y a là un relâchement. Alors que si on remonte tout ça, on va avoir une peau qui est détendue avec une lumière. Ça. En deuxième temps, le creux des cernes. Et après, un petit peu le front.
Et on va voir 15 ans de moins instantanément. Waouh, 15 ans. Ok, ça marche. Ça marche. Tu veux 15 ans de moins? Si c'est possible. C'est possible, 15 ans de moins? Oui, on peut faire des fils. Pour commencer, pour remonter ça, on peut faire des fils. Après, on peut faire la vallée des larmes, le creux des cernes. Et on peut faire. C'est plusieurs séances, il faut plusieurs séances. Oui. Ok. On peut les faire en une seule séance, comme on peut faire en plusieurs séances. Ça, c'est gestion de temps. Oui, pas de souci. Ok, ça oui, on programmera une prise en charge, d'accord? On la programmera. Parce qu'on vieillit pareillement. Femmes et hommes, c'est pareil. On perd du volume, il faut restaurer le volume perdu et il faut une verticalisation. Tous les besoins viennent de haut. Si on s'amuse à remplir ici, on va alourdir le visage. Et si on alourdit le visage, on va avoir un visage qui n'a pas de rides, mais qui n'est pas joli. Qui est gonflé, alors que quand on est jeune, tout va vers le haut. Il faut tout remonter. Ce qui fait, on peut faire des fils. Si ça vous tente, on peut faire des fils, il n'y a pas de souci. Je vous programme et on fera ça. Ça te tente les fils? Je vais vous expliquer d'abord ce que c'est. Et après, on passe de l'autre côté, je vous explique c'est quoi les fils. Merci, docteur. Alors, qu'est-ce qu'on a fait? On a fait une séance d'hydrafacial. L'hydrafacial, c'est comme un nettoyage en profondeur. Et on utilise
des produits qui sont l'acide glycolique, l'acide salicylique, اللي هما بحال درتي واحد التقشير et en même temps هو c'est un système اللي infusion absorption, ça veut dire كنحطوا واحد les produits et en même temps on les absorbe. D'accord, حسيتي بحال واحد لا بريسيون وهو واحد التنظيف عميق بحال كاين واحد l'aspiration ديال toutes les sécrétions ديال les points noirs, les points blancs. ودرتي بحال درتي واحد البيلينغ بحال درتي واحد لا ستيمولاسيون وغادي تحسي اليامات اللي جايين بحال البو ديالك كتقشر شويه بشويه. الوغ لي بغا فاسيال اشنو هو الدور ديالو؟ كيحيد لينا لي بوان نوار، ما كيخليش لو سيبوم ينجمع في لابو ديالنا وكيحيد هذوك الخلايا اللي ميتين في البشره ديالنا. ومزيان نديروه دو طون اون طون على حسب الناس اللي عندهم ديجا لابو غراس ولا عندهم القابليه باش يكونوا لي بوان نوار يديروا دي كل شهر ونص كل شهرين وبخي الا بغينا نفرحوا براسنا مره كنديروا استيمولاسيون. اوكي يعني هو غير بليتو تنظيف البصر يعني بليتو الناس اللي عندهم لابوغراف لي بوان نوار كلشي حتى الناس اللي ما عندهمش لي بوان نوار ولا بوان غراس كينظفوا الخلايا ديالنا. كنعرفوا بلي الخلايا الميته كتبقى لاصقه في البشره كيخصنا نحفزوها باش نحيدوها. اوكي بحال السيت ديال الكوماج اكزاكتومون غير هو بروفون. اوكي فهمتوا دابا حنا غنشوف يعني دابا ما غاديش تبان النتيجه على اليمين ديجا باينه دابا الا جاب لا شفتي راسك في المرايه غادي تلقاي بلي البشره ديالك نقيه. الا خديتي المرايه وشفتي راسك نقيه توسياج غادي تحسي راسك بلي ما خاصك لا فون دو تان لا والو. الا درتي غير ليكرون ديالك ولا درتي غير فون دو تان غتحسي راسك بهكا. ديجا كنحس راسي نقيه من الداخل ماشي من البر. الداخل البشره كنحس بها نقيه من الداخل. ملي غتشوفوا نتوما معايا البشره كيفاش غتجمع دابا كنحس بها شويه سخونه. اكزاكتومون سي نورمال حيت كاين ليكسفولياسيون. اكزاكتومون ما شكرا لك. Les fils, c'est une technique qui va nous permettre d'avoir un lifting sans chirurgie. D'accord. C'est exactement le même procédé que les fils qu'on utilise en chirurgie cardiaque. Quand on fait une chirurgie, ils vont se résorber. La seule différence, c'est que les fils qu'on va utiliser en dermatologie esthétique, c'est des fils crantés. Ça veut dire qu'ils ont des épines qui vont nous permettre d'adhérer au tissu, de s'accrocher et de tirer les tissus qu'on a besoin de lifter. D'accord. Le résultat, il est naturel et il est meilleur un mois après. Pourquoi? Parce que vos cellules vont reconnaître les fils comme un corps étranger, ils vont venir se greffer dessus et il va y avoir un effet de fibrose. C'est comme une corde, les fils vont être absorbés, ils vont être phagocytés, mangés par vos tissus, mais le relais va se faire par vos propres cellules. Et le résultat se voit immédiatement. On a différents types de fils, pour peau fine, pour peau plus épaisse, homme ou femme, selon le besoin. On fera 2 fils de chaque côté et le résultat est visible immédiatement. Mais si c'est une opération, ça veut dire on va voir des sangs, ça va coller, ça très comme ça, non? Il n'y a pas de sang, il n'y a rien. Non, très peu. On fait une anesthésie locale, comme chez le dentiste. Hein? C'est sous anesthésie locale. Hein? On fait une toute petite ouverture. Il n'y a pas d'incision. Une petite ouverture pour pouvoir plier le lance, ça. Même pas d'ouverture. On va rentrer avec une tête d'aiguille tellement fine que si je tarde 2 minutes, elle va se reboucher spontanément. Avec une canule, on va rentrer. Et quand on sort, on a déjà le fil qui s'accroche. Et on coupe et vous rentrez chez vous. Il n'y a pas de pansement, il n'y a pas de... Excusez-moi, c'est un fil normal, c'est un fil pour coudre ou c'est un fil spécial? C'est un fil pour coudre chirurgicalement. C'est un fil chirurgical. Ça veut dire que ça risque rien dans la peau, à l'intérieur de la peau. Ça va se résorber. Et c'est un fil qui est costaud. Ok. Vous avez des questions? Non, c'est bon, j'ai compris le procédé, c'est bon. Ok. Donc en fait, le fil, ça va permettre de retirer la peau. C'est bien, chérie, tu vas rajeunir. Ça va partir tout seul. Et si c'est possible, il fait 20 ans, gars, ou là 40 ans, c'est encore mieux, hein. المهم بنات، المهم هادي راه 3 ايام مورا البنات مورا فاش درت داكشي عند الطبيبه عند الديرماتولوج. البنات هاد الساعه راه ما دايره والو حدني راه كر لفمي ما تدوش عليه. اللي عند الولاد راه الحليب اللي عند الولاد هكا. المهم 3 ايام جلست 3 ايام مورا باش نوريكم الغيزلدا. ما بقيتش نوريكم، نجي نيشان نوريكم حيت ما غادي يبان لكم حتى شي حاجه، ولكن جلست 3 ايام مورا
مره داكشي درت ليا بابا اصلا هو راه البنات اي واحد يقدر يديرو باش ما تقولش اي واحد يقدر يمشي يديرو كما قلت لكم تقدروا ديروه مره في الشهر مره في الشهرين مره في 3 شهور تبقاو هذيك كديروا كوماج البشره ديالكم او فيت كتحيدوا ديك لا بو مورت يعني واخا كتحيدوا بالكوماج وداكشي ولكن هاد لاباغي كتحيد لكم كتستيميلي لكم داك الدوره الدمويه ديال البشره كتحيي لكم البشره غتشوفوا البشره ديالي ولات كيفاش ولا شوف كتبان نقيه وكتبان منوره ما عرفتش كتبان لكم واش انا اللي كيبان لي هادشي اللي فيه ولا نتوما دابا راه ما داير حتى شي حاجه انا جبت كاع كلينكس البنات شفتوا ها كلينكس نقي ما فيه حتى شي حاجه ها شفتوا غادي باش تعرفوا بلي ما دايره حتى شي حاجه ها والله ما دايره شي حاجه باين شنو داير العكر البشره كتولي البشره هي البنات نقيه راه غيبان لكم حتى الشيب كتولي البشره نقيه وتحيد داك لابومور تحيد ليا حتى ديك القصره اللي كانت هنايا ديال قلت لكم ديال المرضى اللي كانت فيها ديال الستريس حيدت ليا ديك القصره بعدا والبشره ديال والله ما فيها شي حاجه قسما بالله العظيم انتما كتشوفوا قدام عينيكم ها هو كتنقي لك البشره داكشي كينقي لك البشره كانوا فيها شي قصره هنايا خصوصا هاد لازون بزاف البنات كلشي البنات تقريبا الاغلبيه ديال البنات كتكون عندهم واحد لازون هنا كيكون زرقاء شويه ولا فيها دي طاش في البلايص هنا ديال النيف هنا عقلتوا على هنا راه كانوا عندي فيه لي طاش انا هنايا عندي لي طاش حيت انا كي ما فيه والو باش تكونوا واضحين ما كاين لا فوندو حتى لا جوج هاد البلاصه راه ما قطع كاع لا فيديو باش ما تقولوش راه حياه راه دايره شي حاجه ولا قطعات لا دايره الفيلتر والله ما دايره شي فلتر قسما بالله العلي العظيم راه اونفاس ديال الشجره الا كان بان لكم اونفاس ديال الشجره حاجبها داخله والله راه ما سمعتك لا داك غير الكوري دايره المذاق ديال هذاك نديرو بحال واحد العطريه دايره بحال المذاق ديال الحلبه لا الكرا ماشي اللي كدير فيك الريحه هذا عندي انا درت لي حيت لي واش خليته يلعب شويه قلت لكم باش تشوفوا انا جيت وريتكم باش تشوفوا البشره ديالي كيفاش نقيه كتبان لك البشره ديالي نقيه وكتبان لك داك الشيء مابقاش كيعجبك لا ولا كنهضر لك انا على البشره ديالي كتبان لك نقيه وكتبان لي فهمت انت شهوه منها ولكن انا كنهضر على لي طاش نجيبلكش باقي فيك البصل الحب لا ما فيه والو انا بس معمول لي اصلا الحب انايا ماشي بحالكم انا ما كانش يحب الشباب انت عارفه غادي الحب لا مازال انا رشيديه تزهره ما فيها في الزوج غادي نلوجهاش انا شفتوا البنات البشره كتبقى نقيه السيحو انا كان عندي لي طاش بزاف فهاد البلاصه كتجيني فيهم داك الحبوب ديال لي غاكل وهما بزاف اللي كيطاشاو ليا هنا كيعني دهني كيطاشا ليا مع لي بوان نوار وداكشي كنبقى نبجغ فيه كيطاشا ليا المهم البشره ديالي هي اصلا نقيه ولكن عطاتها واحد النور عاوتاني اخر داكشي درت ليها عطاني واحد النور زوين وليها شوفوا البنات شعري كيبري تبارك الله بالزيوت هادو راه غير الزيوت البنات اللي كيشغلوا الشعر كيبري ضحك قال لك وضحك لا هو كيضحك بوحدو يضل يضحك بحال هكا ضحك بالله هو يضحك ما عرفت فيك سنع انا ما يضحك مازال ما يشوف بقى يضحك هو ولا كم 40 ملاف عليك ولا ما كيشوفوا على شهرين ولا كيشوفوا على شهر يا ديري سبعك هكا في عيني شوف واش غادي يرمش لا ديري سبعك لا ديري سبعك في عينه سيري دير لي هكا شوف راه ما كيشوفوش واخا شي يشوفك شي طاحك وراه ما يشوف وراه الدوبه اللي قالتها واش انا اللي زدت راسي هذيك الدوبه ما كيشوف على شهرين واش انا هي اللي اخترتها كتبان ليه الضبابه كتبان ليه شي حاجه ولكن ما كيشوف على شهرين عاد كيتزكى عنده شويه ولا عاد كتبان ليه الضبابه ما وانا ما كيشوف على شهرين انا قالت لي الطبيبه قالت لي راه ما غيشوف دابا قالت لي على شهرين المهم البنات تعيش نوريكم النتيجه وشوفوها انا نخلي لكم النمره ديالها والرقم ديالها اصلا خليت لكم في الاول ديال الفيديو نخلي لكم في صندوق الوصف النمره ديالها كاينه في عماره الحسنيه اللي كاينه في شارع الحسن الثاني عماره الحسنيه تما كاينه حدا التيران حدا الملعب حدا لا فونتين تما في كاينه في بروميير ايطاج لا بغيتو ديروا شي حاجه كدير البنات حتى كدير البوتوكس كدير لو فيل هذاك الخيط اللي كيجبدوا به التجاعيد داك اللي غيدير الراجل حتى كما شفتوا هو غيديروا ان شاء الله من بارطيجي معكم الا داروا شفتوا كدير اخر كدير الفيلر واقيلا على ما اظن كدير هي اللي حيدت الولاده ديال ديك الحبوبه اللي كانت فيها هي اللي حيدتها ليها وهي اصلا اللي عطاتني الدواء ديال هادشي اللي كان فيه سينو انا كنت عمرت قلت لكم الشعر ديالي شوفوا راه كيبري بالزيوت راه هي الزيوت اللي كنديرها البنات كيبردوش على الشيب انا الشيب فيا
حيت مازال ما تصاوبت معاه واش نصبغ شعري ولا باقي. كرا شعري كيبري غير بالزيوت هنايا بعدا كنظن ندير فيه الزيوت. المهم الا بغيتو اي وحده فيكم بغات الزيوت اولا شي حاجه من المغرب مع العائله تكونتاكتي النمره اللي كنحط لكم في صندوق الوصف ديالي ديال الزيوت 06 10 85 41 88. صيفطوا لي ميساج البنات ما تعيطوش حيت لي زابيل كلشي كيعيط في نفس الوقت ما كنقدر باقي نجاوب حتى شي واحد. صيفطوا لي ميساج وانا غادي نجاوبكم اولا راجلي غيجاوبكم بحال اللي جاوبكم يا انا يا راجلي. وان شاء الله راه كاينين الزيوت راه كنصيفطوا الا ما صيفطناش باغ ترونسبورتور كنصيفطوا بلو بوس كنصيفطوا بكرونوبوس حتى لباب الدار ان شاء الله. كاين الزيوت كاينين املو كاين ارغان كاين الزيت كاين زيت العود بلديه ديال هذا العام كاين شنو كاين اخر كاين الا بغيتو غنيدرات الا بغيتو شرابل الا بغيتو الديكور ديال الدار ديال الا بغيتو الماعن ديال الفخار كاين الا بغيتو الزرابي ديال المغرب. المهم اي حاجه بغيتوها نتوما غير كونتاكتيوني وصيفطوا لي التصويره اللي بغيتو انا ان شاء الله غادي جو مون اوكوب. يلا غرو بيزو تهلاو فراسكم حتى الفيديو الاخر ان شاء الله. عجبني وجهي نقي حليل لي. المهم هكا الوجه نقي بعدا تجمعي شعرك وتلبسي شي حاجه عليك دغيا تخرجي بوجهك كنقيت لي كنضيضات ما فيه حتى شي حاجه من البشره كتكون نقيه وحده علاش انك ديري لا فوندوتا لا جوج بلا فوندوتا بلا والو البشره نقيه خصوصا بلاص هاد لازون هي اللي كانت كتعذبني انا اصلا ما كنديرهاش اصلا. المهم بالنسبه للناس اللي كيديروها انا ما كندير والو انا النهار راكم عارفيني انا عكر اولا ماسكارا صافي هادشي اللي كندير كنحماش كتجيني البشره ديالي ما كنبغيش نزمتها بشي حاجه في النهار خصوصا مع الشمس كضرب فيك الشمس وانت كتزمتيها بالفوندو حتى صافي كيخرج فهمتي لي العجب. ما عمرني درت لها شي حاجه ما عمرني انا ما نكذبش عليكم ما عمرني درت شي كريم سولير ولا شي حاجه ولا بحال ما كنديرش داكشي. حدني في الليل كندير زيوت اللي غنعس سوا كندير زيت الفيغ دو بارباغي ولا كندير زيت الارغان كوسميتيك بالله غنعس كنوع كل مره كنوع ولا كنت عارفه راسي ما خرجش بالنهار راه كندير زيت الارغان لوجهي ليدي هو باش كندهني الجلد ديالي والغد ليه كندوش اولا كان غير ما تخرجوش بلي ما بغاتش تسمر ما ديروش لوجهها وتخرج به حيت غادي يسمر لها الوجه ديالها. ولو فيك دابا باغي زيت التين الشوكي راكم عارفين شنو هو الفوائد ديالها احسن زيت في العالم للتجاعيد ديال البشره. اوكي وسينو لي ماسك طبيعيين هادشي هو اصلا راه ان شاء الله معايا. يلا كوبيتي تهلاو فراسكم بابا عليكم.